السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ نتمنى على الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. خوتي وخواتاتي، المهم جيت اليوم نطلبكم طلب، ما عمرني طلبتكم، طلب انساني. كما كتشوفوا هاد السيد اللي تحت بانا وعمنا وخونا وحبيبنا وكل شيء، هذا من العائلة ديالنا، توضر، خرج من نهار 5 2025 في شهر 11 28. اليوم شهر 12 2، فيه مازال ما بانلوش الاثر. في هاد الساعة هادي اللي كنصور معكم هذا الفيديو مازال ما بانلوش الاثر. الله يجازيكم بخير، اللي شاف هاد السيد هذا في اي بلاصه، انا كان المهم البلاصة اللي كاين فيها هاد السيد في مدينة طنطان، يعني الجنوب، اللي شافو يشدوا عنده، الله يجازيه بخير، ويعيطوا في هاد النمرة اللي غنحط هنايا وهاد النمرة الاخرى. بالنسبة للسيد، السيد راه مسن كما كتشوفوا في الصوره، سيد مسن الحمد لله، ما كيعاني حتى من شي امراض. المهم كما كتعرفوا الانسان كبير راه العظيمة تعيا، وهذا اللهم لك الحمد، الله يشرفنا على طاعة الله. لهذا خوتي الله يجازيكم بخير، راه العائلة ديالو راه مدمرة والناس كاع كلشي كيقلب. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. المهم الله يجازيكم بخير، بارطاجيو هذا الفيديو باش يعم هذا الفيديو، بارطاجيو في الجروبات عندكم، في المواقع التواصل الاجتماعي، بارطاجيوه باش يوصل للناس. حيت خوتي شوفوا، ملي كتكون واحد الحاجة ديال الانسانية صافي كتبقى، يعني ما كيبقاش مازال الضحك. انا النداء للناس اللي كيعيطوا كيكذبوا، ها هو السيد شفناه هنا، هو كاين هنا، مساكن كيجريو في نصاصات الليل، في الصباح بكري هنا. ملي كتكون حاجة الانسانية ما فيهاش الضحك اخوتي، الله يجازيكم بخير. انسان الا شفتوه، المهم كاينين الناس اللي قالوا راه شافوه الناس بالضبط، وكاينين الناس اللي غير كيتفلاو كيعيطوا، كيمشيو الناس كيجروا ما كيلقاو حتى شي حاجة. ملي كتكون حاجة الانسانية راه خوتي راه ما فيهاش الضحك. الناس راه مدمرين، ما كياكلوش، ما كينعسوش، عياو، الله يكون في العوان. راه رجليهم راه مساكن راه عياو، راه ما كتصوروش انسان ملي كيكون واحد السيد اعز ما عندهم توضر وكيقلبوا عليه، وتيجي واحد كيقول لك الو راه السيد في البلاصة. حشومه، شدوه. يعني بالنسبة هذا نداء اللي شاف هذا السيد هذا، هو راه واضح بالنسبة للناس ديال طنطان، معروف هذا السيد بزاف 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 معروف، ما كيأذي حتى شي واحد، ما اللهم لك الحمد. اللي شافوه يشدو عنده ويعيط في هاد النمرة او في هاد النمرة هادي او يعيط للدرك. الله يجازيكم بخير. وقفوا مع هاد الناس بزاف وبارطاجيو الفيديو باش يقدروا يلقاوه. نتمنى على الله الله يرجعو في الحضن ديال الاهل ديالو ووليداتو، والناس كاع اللي كيبغيوه واللي عزازين عليه. نتمنوا على الله يكون سالم غانم يا ربي. راكم كعارفين السيد مسكين اللي كيكون انسان مسن وداكشي راه صعيب عليه يبقى في الزنقة وهذا. نتمناو على الله يا ربي نلقاوه بخير وعلى خير، يكون صحة جيده. ونتمناو على الله اللي شاف هاد السيد يشدو عنده ويعيط كما قلت لكم في هاد النوامر ديال التليفون او لا في الدرك الملكي. الله يجازيكم بخير. وواحد الحاجة كنسطر عليها، ما تفلاوش، الا شفتوا السيد بالضبط النيس شدوه وعيطوا، بلا ما تبقاو مساكن الناس كيجريو ها هو هنايا ها هو هنايا. ملي كتكون حاجة الانسانية ما كيكونش فيها التفليات. وبالنسبة للسيد كما قلت لكم راه في المدينة ديال طنطان. المهم الله يجازيكم بخير، الناس ديال طنطان، ديال الوطية، العيون، قليميم، راس ومليل، هاد النواحي ديال طنطان، الله يجازيكم بخير. بارطاجوا هذا الفيديو باش يعم. اللي شافوا كما قلت لكم راه النوامر، وهذا السيد هو هذا، زومي وسكريني وقلبوا معنا نتوما في هذا الاجر هذا. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف بزاف، ونتمنى على الله هذا السيد يرجع في الحضن ديال وليداتو ان شاء الله سالم غالم يا ربي. راكم عارفين الانسان اللي كيكون في السن كبير شوية. صعيب عليه يخرج للزنقه ولا ينعس في البرده ولا شي حاجه. ونتمنى على الله يرجع لينا سالم غانم يا ربي. وشكرا لكم اخوتي واخواتاتي، وبسلام عليكم.